مرحبا بكم الناس الكل في جي اس ام جيد. معاكم حيدر، واليوم باش نوريكم كيفاش نصلحوا الاس 20 بلس 5 جي. التليفون هذا مدشدش بكله، اون فيت طايح من 5 ايتاج، ليطا نتاعو ياسر خايبه لين براتيكمون تعوج التليفون. باش نوريكم كيفاش نصلحوه، ان شاء الله نرجعوه تليفون جديد. ليتس جو. اول ايتاب نعملوها هي نحطوا التليفون في الدراير هذا ونحطوه يسخن. هذه ليتاب نيميرو 1. اوب، سكروا عليه، خليوه لمدة 10 دقائق. اول ايتاب نحيو الباك جلاس بتاعو التلين. ياسر مكسر التليفون. توا هذي قاعدين نحيولو في الفيسات نتاعو، هذوما اللي شادين لنفسه. هذا البافل سبيكر. توا نورمالمون الفيسات الكل نحيناهم. توا باش نوريكم هذه تسمعوا بها NFC. يقولك NFC تدفع بها، تخلص بها NFC، تبعث بها بالبلوتوث. هذه هي القطعة نتاع NFC. ديما تسمع بالNFC. هذه هي القطعة نتاع NFC. هذه اللي تبعث بها نيا فايلت كوميونيكيشن، تبعث بها ولا تخلص بها. هذه هي القطعة. شوف التكنولوجيا نتاعها. توا هكا تعدي نحيو سلوت سيم. هوب، نحيو لا باتري. شوف مشوك الباتري متاعو كيفاش ولات. توا عندنا كاميرا فونتال. شوفوا نلقاوش في ساخر شاد الكارت مير اللي هو هذا نورمالمون. هوب، كاملة نحيوهم مش كيما الاخرين. نعملو هكا، نحيو لكارت مير. هوب، الكاميرا الفوقانية مشوك ابارامون.
كسرت. هذه اتكسرت، ان شاء الله تطلع فونكسيونيل مازالت. هذه الكارت مير بتاع التليفون الكل، هذه كارت مير s20 بلس، هذم اللي كاميرا اريير متاعها. هوب باش نتعديو البارتي الوطنية، فيها السبيكر، فيها لونتين، وفيها البلاك دو شارج. اوبا، هذا الفيبرور تاع التليفون، حاجات اول مرة باش تراوهم الحق. كاو هذه لا باتري، شوفوا كيفاش توا نعاودو نرجعوها للدراير، تعاود تسخن شوية باش نجمو نحيوها من غير ما تكسر. سي بون، توا عاودنا سخنا التليفون، توا باش نحيو لا باتري. توا باش نوريكم لافيشور الاوريجينال اللي ناخذوه من الميزون. فات تيجي معه ليكوت، تجي معه الكاميرا فرونتال. هذا هو لافيشور الاوريجينال. جوست او جوست نحطو لا كارت مير، نحيو هذم، نحيو هذم، نبدأ نحطو لا باتري، نحطو لا كارت مير، نحط الافيشار، نحطو لا باتري، هذه البوطون باور. توا نحطو الفيبرور، نحطو الفيبرور، نحطو البلاك دو شارج، نعاودو نرجعو الباقي. توا نركبو لنفسي. ايوه توا سي بون، كمان سكرنا ليفيس الكل. سكروا الباك كلاس. اوبا
كيف ما تراو التليفون سي بون صلحناه، بدلنا له افيشور S20 بلس 5G. دونك اي تصليحه ولا اي حاجه تستحقوها في تصليح التليفونات كوكسوا ولا التابلتات، مرحبا بكم.